السودان. طيور الجنة ولأول مرة في السودان تنظم شركة بلو هيلز حفلين فنيين كبيرين لفريق طيور الجنة في الخرطوم وبورت سودان بمشاركة النجوم الوليد مقداد، يلا نشاط وحيوية واللازم ننم وراح، المعتصم بالله مقداد، حتى ننجح يا خي بدنا هم وعمل وكفاح. جنى مقداد، بابا جاب لي بالون، لين الصعيدي، وبيوت صح، ديما بشار، للعشرة بنعد الله، عمر الصعيدي، السودان السودان. محمد بشار، انسى ما تضلك شايل هم، براء العويد، شو انه النعمة من الله. بلال الكبيسي، جنة جنة جنة، إبراهيم السيلاوي، أمن وسلام، وعمو خالد. ايوه صح ايوه هيك. أيوة صح أيوة هيك. الحفلة الأولى في تمام الساعة 7:30 من مساء يوم الجمعة الموافق 14/12/2012 على استاد الخرطوم في الخرطوم. الحفلة الثانية في تمام الساعة 7:30 من مساء يوم السبت 15/12/2012 على استاد بورت سودان. تباع التذاكر في الأماكن التالية: السودان السودان السودان. جاي اقول لك هذا الحفل برعاية بلد الحلوة، جاي بلد الحلوة والله شديد نهوى في السودان كل الخير.